السلام عليك يا أمين الله في أرضه وحجته على عباده. السلام عليك يا أمير المؤمنين، أشهد أنك جاهدت في الله الحق جهاده وعملت بكتابه واتبعت سنن النبي صلى الله عليه وآله حتى دعاك الله إلى جواره فقبضك إليه باختياره والزم أعدائك الحجة مع مالك من الحجج البالغة على جميع الخلق. اللهم فاجعل نفسي مطمئنة بقدرك راضية بقضائك مولعة بذكرك ودعائك محبة لصفة أوليائك محبوبة في أرضك وسمائك صابرة على نزول بلائك شاكرة لفواضل نعمائك ذاكرة لسوابق آلائك مشتاقة إلى فرحة لقائك متزودة تقوى ليوم الجزائك مستنة بسنن أوليائك مفارقة لأخلاق أعدائك مشغولة عن الدنيا بحمدك وثنائك. اللهم إن قلوب المخبتين إليك بلائم وسبل الراغبين إليك شارع وأعلام قاصدين إليك واضحا وأفئدة العارفين منك الفاضحة وأصوات الداعين إليك الصائدة وأبواب الإجابة لهم مفتحة ودعوة من ناجاك مستجابة وتوبة من أناب إليك مقبولة وعبرة من بكى من خوفك مرحوما والإغاثة لمن استغاث بك موجودا والإعانة لمن استعان بك مبذولا وإداتك لعبادك منجزا وزلل من استغالك مغالا وأعمال العاملين لديك محفوظا وأرزاقك إلى الخلاق من لدنك الناظرة وأوائد المزيد إليهم واصلة وذنوب المستغفرين مغفورة وحوائج خلقك عندك المقضية وجوائز السائلين عندك موفرة وعوائد المزيد متواترة ومواعد المستطعمين مؤنده ومناهل الزماء مترعه. اللهم فاستجب دعاء
واقبل ثنائي واجمع بيني وبين أوليائي بحق محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين إنك ولي النمای ومنتهى منى وغاية الرجاء في منقلبي ومسواي أنت إلهي وسيدي ومولاي اغفر لأوليائنا وكف عنا أعداءنا واشغلهم عن أذانا واظهر كلمة الحق وجعلها العليا وأدهز كلمة الباطل واجعلها السفلى إنك على كل شيء قدير.